السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله يلقاكم فيديو بخير، ان شاء الله تكونوا هانيين ويدوم هناكم. اليوم رانا عند محل Mode L في العقيد، la clinique dentaire. تطلعوا tout droit تلقوا crèmerie في ال coin، ها ولا crèmerie، هو المحل Mode L. يلا بسم الله. هيا البنات تفضلوا معايا، ها هو المحل ما شاء الله عليه، بسم الله. هادو اللي راني نوريهم لكم les robes، دوك نوريهم لكم بالوحدة. البنات هذا المحل الاول اللي وريته لكم، عندهم محل اخر Mode L، كيما نقولوا عند ال crèmerie تزيدوا تطلعوا نيشان الدورة الاولى، لا الاولى ولا الزوجة، bon تلقوا Mode L ثاني محل، لا non الزوجة عندهم محل تما Mode L ال même كيما هكا ديكور وكاع، بصح القش نص تلقوه هنايا، كاين قش تلقوه لهيه، ça dépend كل وحده واش راه حاطه. هما البنات les robes راهم دايرينهم 4500، هم soldés دايرين prix ما شاء الله. والسلعه تاعهم انا نقول لكم عليها، انا مداري نشري قش يقعد لي. البنات يجيبوا هما القش تاعهم يجيبوا français، هذا المحل يجيبوا مونغو البنات، H&M، زارا، والعنوان الاسم تاع المحل Mode L كيما وريت لكم. ها ولا les robes. هذه تاع الصيف. هذه تنجمي تلبسيها مع بونطالو، مع اللي دايرة حجاب، اللي دايرة حجاب فيهم les manches واه البنات عندهم كيما قلت لكم محل هذا الاول تاع Mode L، ومحل ثاني، عندهم زوج محلات في العقيد clinique dentaire. تطلعوا tout droit تلقوا crèmerie، تلقوا Mode L. هذه ثاني la robe، شوفوا البنات top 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 بزاف عجبتني. هما القش البنات شوفوا الحية كي تلبسيها تبان، تعيا تشوفيها كيما هكا تقولي مليحة ماشي مليحة، بصح كي تلبسيها شوفيها كي تجي عليك. capable انا نلبسها تجي عليا، انا surtout انا لباسه نشكر في روحي شتو. هادي top، هادي شابه بزاف، هادي شابه، حسام شابه. وهادو les gilets البنات شوفوا هاد la couleur شابه هبال مع rouge à lèvres كيما كيفا grenat، ياي هبال، هادي شابه بزاف. وهاي la couleur تاني موف، وكاينه واحدة اخرى عاود noir. هما les chemises البنات délicates تاني، هادي تجي وحده متحجبه تجيها روعه طويلة. عندكم les tailles هاي très bien. ياضا هادي البنات، ياضا ياضا pantalon grenat تجي مع ال noir، شابه شابه بزاف، تلبسيها كاع مع les couleurs parce que فيها ال noir وال grenat شابه. هاي لا تاني هادي راني دايرينها مع pantalon. même نتوما البنات كي تجو تشرو تعطيكم رايها، تبغوا تلصقوا هكا بين حاجة، ولا تكون عندكم بونطالو خاصة شوميز، ولا تجو عندها تقول لكم شات تختاروا la couleur اللي تكون مليحة. هما هنا شوفوا فيهم les couleurs كاع، شوفوا دو شابه هادي la couleur هبال مليحة هي، وهادي شابه. البنات بالنسبة للتصوير راني عاد نتعلم، ان شاء الله غير كون صورت لكم مليح وصاي. هادي شابه، شوفوا البنات هادي مع les pantalons شابه بزاف. هما les chemises حاطين شابين، مش عارفه راني نوريكم هايا ولا راني l'essentiel. المحل وريته لكم. دي شابه هادي، انا راني نشوف ماشي نتوما راكم تشوفوا. صراحة هادي كلشي غادي تلقيه باع. شوفوا البنات هذه تاني شمس شابه بزاف، كما قلت لكم يجيبوا من زارا، H&M، عندهم بزاف les marques français يخدموا معاهم اوروبا. شوفوا les sandales نعايل. والله ماني عارفه راني نصور البنات مليح ولا لا. l'essentiel القش راني نقول لكم شباب بزاف، ارواحوا عندهم راهم دايرين promotion. déjà انا درك راني نصور، وحده سقستها على les maillots، قلت لها عندك les maillots ما قلتيليش، راه دايرتهم promotion 300,000، غنوريهم لكم. هما لا ما نجمش نقرب بزاف. donc هنايا هادو اللي وريتها لكم نقطة، هادي تاني شوفوا هاد la couleur تاني شابه، هادي تاني top تاع ال top، هادي هبال. انا اللي تعجبني راني جبدها لكم، هادي هبال. شوفوا البنات، هادي مع برد الحال روعه، عجبتني la couleur شابه. هادي تاني البنات شوفوا هادو خاصة اللي لبسوا les jeans واللي متبرجين تجيهم علامة. هادي تاني راه شوية مش شابه. هما على دي حاطين les pyjamas، هما les pantoufles، بيجامات حاطينهم البنات شابين. يا البنات هذا style روعه. هما les chemises البنات تاني هادو شابين حاطينهم. يا سونتا شابه. دي شابه هادي. هاكا مليح. شوفوا القلب. هاي انا نص ساعة ونبلع. c'est bon هادي. هادي شابه هادي. شابه. هادي شابه. عندك هذا ال blanc تاني. أناقة. اللي قديت وريته لكم البنات وريته، اللي عجبها تجي عندهم هنايا مرحبا بها. عند مود ال في البنات في العقيد. بين هادو les pantalons شابين، هذا تاني بونطالون شباب فيهم كاع les couleurs عندكم. هذا تاني بونطالون البنات، هذا تاني شباب la couleur شابه. هادو les couleurs تاع الصيف شباب، la couleur شابه. والله لا تاع البرود شباب. هذا البنات الكتان تاعه هايل بزاف. هذا فيه la taille باش نشوف ليا البيجامات البنات اللي وريتهم لكم. ساعة لكم البيجامات عندهم دوش مليحة. C'est les pyjamas. Je sais pas. Les habits. Chemise de nuit. Très bien. D'accord.